غابة زينة. الريش حكموا فينا الغيب. نعم la famille كاين. ليش كاع نشوف راني منقص للضوء عمرين هادو دراما. هذه غابة شابة يا الأحباب، خير من الغابة نتاع البارح. وشنو هذه يجوا ليها les familles، يجوا ليها بزاف ناس. غابة الريش إلا تعرفوها، normalement معروفة جاية في بويرة، معمرة فيها الغاشي، فيها بزاف صوالح. هو شابة. حكموا فيها الغيب على بالكم، والله الواحد حكموا فيه الغيب. جمع غابات هاي. اوا سليمة هذه، اخ هذه بال vélo هبال، طريق مخدومة قدرو الحالة. او حبيبنا بال moto، حياة حلوة. اليوم جيت مع my sister، راني مع my sister. الله سليمة. وعلى بالك قال لك الطريق هذه تدي خليل، الطريق هذه منا قال لك تمشي بزاف داخل الغابة. انا اول خطرة نجي ليها، فيها بالك تمشي لداخل، قالوا لي حتى تقدر تقيس حتى 20 كيلومتر بال bien كاع. والله يا l'équipe غير شابة الله يبارك، هاي ما حبتش تخلص. ها مشينا بزاف وما خلاصش. اوا شابة هذه ننصحكم بها، غابة الريش جاية في بويرة فوق 140. ما جيتش ليها والله اليوم وين طارت l'occasion، ايام بكري كاينه، اليوم وين جيت ليها اول خطره. الواحد ما يكذبش، نعيشو غاية. هاي فيها اصطاد، فيها اسمه les gargotiers صغار. والله غير bien، ما طيحش كاع en panne من كلش. هم كاين زوج طرق منا، كاينه هذه وكاينه هذه. ما غلطش السيد قال لي كبيرة بزاف، انا راح منا نرجع parce que راني مع الدار راك تعرفها، وغابه ما نعرفهاش. الخطرة الجاية نجي ليها نكتشفها bien مع صحابي. هاي فيها هذه تمشي قالوا لي بزاف، وفيها هذه منا بال bien.